السلام عليكم، معكم ايوب النحيلي. ان شاء الله اليوم غادي نكملوا التحدي ديالنا في الشرح ديال دروا كوميرسيال اسكات. هذا الفيديو الاخر اللي هو الفيديو رقم 8، سمحوا لي على الروطار بحكم انه المرض وبزاف ديال الامور وكنا ملاهيين مع ليكونومي مونيتير. الوغ نكملوا ان شاء الله الدرس ديال دروا كوميرسيال اللي غادي نشوفوا فيه ان شاء الله اللي شفنا ديجا في الفيديو رقم 8 اللي غنجي نمشي غير ديك داكت دو كوميرس شفنا فيه لاكت دو كوميرس اليغار دي دو بارتي. دابا غادي نشوفوا لي زاكت دو كوميرس اليغار دين سول بارتي او لي زاكت ميكس. الوغ شنو الفرق ما بين اليغار دي دو بارتي و اليغار دين سول بارتي؟ ملي كنقول اليغار دي دو بارتي يعني بجوج ديال الطرفين هما تجار، يعني كيكون ما بين تاجر وتاجر اليغار دي دو بارتي. ملي كنقول اليغار دين سول بارتي يعني واحد الشخص تاجر والشخص الاخر غير تاجر، يعني كيكون داك لاكت كوميرسيال ما بين تاجر وغير تاجر لهذا سميناه اليغار دين سول بارتي اللي من طرف واحد. وعلاش سميناه لي زاكت ميكس؟ ملي كنقول لي زاكت ميكس هو انه كيدخلوا فيه جوج ديال القوانين، سواء القانون التجاري او القانون المدني. يعني ملي كنقول لي زاكت ميكس ملي تيكون واحد التاجر ما بين واحد لاكت كوميرسيال ما بين كوميرسيال وان ما بين كوميرسون وان نون كوميرسون. هنا نون كوميرسون راه ممكن يكون تابع للقانون المدني، وكوميرسون ممكن يكون تابع راه اوبليغاتوارمون يتبع القانون التجاري. فوالا. الوغ les actes de commerce à l'égard d'une seule partie, les actes mixtes. قلنا les actes mixtes هي اللي كيكون ما بين طرفين، يعني ان كوميرسون و نون كوميرسون، يعني كيكونوا عندنا جوج كوميرسون و نون كوميرسون. قبل ما نبداو الدرس ديال الاستاذ نحاولوا نفهموا شويه ونناقشوا ندردشوا شويه مع بعضياتنا. الوغ قلنا بانه هاد لي زاكت ميكس او الاعمال المختلطه هي واحد الاعمال، هي واحد لي زاكت اللي كتكون سيفيل مدنيه من جهه وتجاريه من جهه اخرى، يعني ما بين تاجر وغير تاجر. نعطي واحد المثال باش تفهموا قبل ما نبداو. عندنا واحد تاجر شرا واحد الطوموبيل، يعني شرا واحد الطوموبيل من تاجر اخر. تاجر شرا طوموبيل من تاجر اخر من اجل الاستعمال ديالو استعمال شخصي في العمل ديالو، يعني باش يستعملها استعمال شخصي في العمل ديالو في التجاره ديالو. هذا اللي باع الطوموبيل الا كان العمل ديالو ديما كيبيع ويشري في الطوموبيلات فهو كيتعتبر تاجر. يعني الا كان تيشري الهدف ديالو هو انه شرا ديال الطوموبيل ولا صاوبها ولا كذا، والهدف ديالو باش انه يعاود فيها البيع، يعني كيشري وكيبيع كيشري، هذا تاجر. هاد الثاني اللي شرا الطوموبيل باش يستعملها في الهدف، يعني الهدف ديالو في استعمالها استعمال شخصي، فهذا ما كيتعتبرش عمل تجاري، وانما بالنسبه له كيتعتبر عمل مدني. علاش؟ لحقاش هو اصلا ما كيشريش ويبيع الطوموبيلات، يعني شرا الطوموبيل ماشي باش يعاود فيها البيع، شراها باش يستعملها استعمال شخصي في العمل ديالو. هو تاجر في تجاره اخرى، ولكن هاد العمل اللي قام به، العمل ديال الشراء ديال الطوموبيل، ماشي تاجر، ما كيتعتبرش تاجر، كيتعتبر عمل مدني محض. فهمتوا قصدي الفرق بهذا المثال؟ يعني نعاود لكم المثال باش تفهموا. تاجر شرا طوموبيل من تاجر اخر، هذا اللي باع الا كان تيبيع ويشري في الطوموبيلات راه كيتعتبر تاجر. العمل هذا العمل اللي قام به هو عمل تجاري، ان اكت كوميرسيال. هاد خونا اللي شرا الطوموبيل باش يستعمل هاد الطوموبيل في الاستعمال الشخصي ديالو من اجل التجاره ديالو، فهاد العمل اللي قام به هو عمل مدني وليس عمل تجاري، يعني ان اكت سيفيل وماشي ان اكت كوميرسيال. عفوا، بالنسبه للثاني اللي شرا هو كيتعتبر ان اكت سيفيل وماشي ان اكت كوميرسيال. وخصكم تعرفوا هاد الحاجه، يعني هاد لي زاكت ميكس او لي زاكت دو كوميرس على ليغار دي دو بارتي دي سول بارتي راه ما كيتعتبروش اعمال تجاريه جديده، دي زاكت دو كوميرس جداد، يعني بالنسبه لنا واحد النوع ديال الانواع ديال الاعمال التجاريه. لا، راه هما ديجا اعمال دي زاكت يعني كوميرسيال باغ ناتور ولا باغ اكسيسوار، تيكونوا ديجا باغ ناتور ولا باغ اكسيسوار. احنا زدنا تفصلنا فيهم، كيكون مثلا واحد ليكسيبسيون كنحاولوا عليها خرجوا لنا هاد لي زاكت دو كوميرس على ليغار دو بارتي او لي زاكت دو كوميرس على ليغار دين سول بارتي. فهمتوا قصدنا دابا؟
يعني هما ديجا هاد الاعمال راهم كاينين، يعني راهم دي زاكت دو كوميرس باغ ناتير و دي زاكت دو كوميرس باغ اكسسوار، يعني ماشي شي انواع ديال لي زاكت دو كوميرس اللي هما جداد، لا غير هما واحد الانواع، واحد العمليه كتقوم بها حاولنا ان نشدوها ونسميوها لي زاكت ميكس. قلنا لي زاكت ميكس هو كيكون ما بين ان كوميرسون ان نون كوميرسون، وممكن يكونوا بجوجهم يعني تجار، كل واحد تاجر في حاجه اخرى، ولكن هذاك العمل اللي قام به هو يعني واحد، هذاك العمل اللي قام به هو كيتعتبر بالنسبه له ذاك العمل عمل مدني، واخا هو تاجر في حاجه اخرى. يعني شرا كما قلنا شرينا الطوموبيل، ولكن ما شريتهاش، ما كنشريش ونبيع انا في الطوموبيلات باش نعتبر تاجر، انا شريت الطوموبيل باش نستعملها في الحياه اليوميه ديالي. اذا راه هذا العمل بالنسبه لي عمل مدني، اكت سيفيل، وماشي اكت يعني ما تعتبر تاجر نون كوميرسون. الوغ نمشيو للكور ديال البروف. L'acte mixte est un acte conclu entre un commerçant et un non-commerçant. يعني l'acte mixte هذا العمل المختلط هو واحد العمل اللي كيتبرم ما بين واحد التاجر وغير التاجر، un commerçant, un non-commerçant. Ces actes présentent donc une double nature et en principe soumis à un régime dualiste. هاد الاعمال، هاد لي زاكت هادو في الطبيعه ديالهم مزدوجين، يعني عندهم ازدواجيات في الطبيعه ديالهم، وكيخضعوا لواحد المبدا اللي هو البرانسيب ديال النظام الثنائي، يعني نظام ثنائي. Chacun des parties se voit appliquer les règles imposées par la nature civile ou commerciale qui revêt l'acte à son égard. Par exemple خلينا par exemple نشرحوا بعدا هاد لا بارتي هادي. قلنا بانه بعض من هاد الطرفين هذا كيخضع لواحد القواعد اللي كتفرضها الطبيعه، سواء طبيعه لا ناتور يعني سواء سيفيل سواء كوميرسيال، اما كيتفرض عليه لو دروا سيفيل ولا لو دروا كوميرسيال. الوغ باغ اكزومبل ان اغريكولتور، عطاونا مثال بواحد الفلاح. واحد الفلاح كيف ما كنعرفوا الفلاح راه هو ماشي تاجر، راه ديجا درنا على الفلاح وقلنا ب agriculteur. par exemple un agriculteur donc non commerçant vend des légumes à un négociant qui les achète dans l'intention de les revendre. alors واحد الفلاح هو راه ماشي تاجر، ولكن راه كيبيع الخضره، ديما كيبيع الخضره. لمن كيبيع ديك الخضره؟ كيبيعها لواحد خونا واحد اخر اللي هو كنسميوه حنايا السمسار ديال السوق، ولا هذاك السمسار هو اللي كيشري ديك او اللي كيبيع بالتقسيط، كيشري ديك الخضره وكيعاود فيها البيع. هذه هي حياته، كيشري الخضره وكيعاود فيها البيع. يعني فلاح كيبيع لواحد خونا اللي تاجر. Sur la compétence juridictionnelle, le commerçant ne pourra assigner la personne non commerçant que devant le tribunal de premier instant. Et en revanche, un non commerçant qui est assigné en justice, le commerçant aura le choix entre le tribunal de premier instant et le tribunal de commerce. فيما يتعلق بالاختصاص القضائي، يعني الاختصاص القضائي ملي كيكون واحد النزاع ما بين هاد الجوج هادو اللي هو تاجر وغير تاجر. بالنسبه للتاجر الا بغى انه يدعي ذاك الشخص او يستدعي ذاك الشخص اللي هو غير تاجر، فما يمكنلوش يمشي يستدعيه في المحكمه التجاريه، يقول حيت انا تاجر نمشي نستدعيه في المحكمه التجاريه. لا، ما عندوش الحق، ما عندوش الاستطاعه انه يستدعيه في المحكمه التجاريه، بالعكس خصو يمشي للمحكمه الابتدائيه باش انه يستدعيه. عكس غير التاجر، الا كان الشخص غير تاجر فهو عنده لو شوا ما بين انه يستدعيه ما بين المحكمة التجارية أو المحكمة الابتدائية، هو عنده الحق. في حين إلا كان أنه هذاك التاجر بغى يدعي ذاك الغير تاجر واتفقوا، قال له حيت أنا كتاجر ما عنديش الحق مثلا ندعيك في المحكمة التجارية، وبحكم أن المحكمة التجارية كتمتاز بالسرعة ديالها في هذه القضايا هذه، علاش نتفقوا أنا وياك وندعيك في المحكمة التجارية، وإلا لا وافق يعني إلا كانت الموافقة ديالهم هذا يمشيو للمحكمة التجارية. ولكن في الاصل ديالهم ما عندش الحق التاجر يمشي يدعي غير التاجر في المحكمه التجاريه، فخاصو يمشي يدعيه في المحكمه الابتدائيه. وشكرا، هذا واحد الخطا اللي كنت درتو البارح عن دون قصد، واللي نبهني ليه واحد صديق، شكرا ليه بزاف من هذا الفيديو هذا. شكرا لكم بزاف، وشكرا اي واحد كيبان له شي حاجه ماشي هي هذيك وكيصحها، شكر ليك
والله الا شكرا بزاف. الوغ نعاودو، قلت لكم بانه ملي كيكون واحد النزاع ما بين تاجر وغير تاجر، فالتاجر ما عندوش الحق انه يمشي يدعي داك خونا في المحكمه التجاريه، فخصو يمشي يدعيه في المحكمه الابتدائيه. عكس غير التاجر، غير التاجر اللي هو نون كوميرسون عنده الحق، عنده لو شوا يمشي للمحكمه الابتدائيه ولا يمشي للمحكمه التجاريه اللي بغى هو الاختصاص. ولكن الا كانوا اتفقوا هما مع بعضياتهم وقال داك التاجر يسير دعيني في المحكمه التجاريه انا موافق وكذا، عطاه الموافقه ديالو، فهنايا عند الحق التاجر يمشي يدعيه في المحكمه التجاريه لحقاش اتفقوا عليها. فهمتوا البلان؟ يعني التاجر ما عندوش الحق يمشي يدعي غير التاجر في المحكمه التجاريه. الا بغى يدعيه يمشي يدعيه في المحكمه الابتدائيه من غير الا اتفقوا عليها. الا اتفقوا عليها هذيك حاجه اخرى. هذاك النون كوميرسون اللي ماشي تاجر عنده الحق يمشي يدعي في المحكمه التجاريه ولا المحكمه الابتدائيه، هو لا الاختيار اللي بغى. فهمتوا قصدي؟ هذا هو القضيه، هذا هو البلان. نمشيو للقضيه ديال لا بروف، يعني انه الاثبات ديال الكونطرا. باش تثبت واحد الكونطرا، الوغ enfin sur la preuve du contrat، باش يمكن لك تثبت ان كونطرا، لو نون كوميرسون هذاك اللي ماشي تاجر دوفغا بروفي لاكت باغ ايكري. باش انك هذاك اللي انت ماشي تاجر لا بغيتي تثبت ديك الكونطرا خصك ضروري الكونطرا تكون مكتوبه، مفروض عليك انك تكون مكتوبه. اي لو كوميرسون هذاك التاجر بوغا لو بروف باغ تو المويان، وهذاك اللي يعني التاجر ممكن انه يثبت الكونطرا ديالو باي وسيله كانت، ماشي ضروري تكون مكتوبه، باي وسيله حتى بمكالمه هاتفيه. يعني اي وسيله باش يثبتها ممكن يثبتها. هادشي دابا اللي خصكم تعرفوا. لاكت ميكس هو واحد اللاكت هو لاكت ميكس هو واحد لاكت اللي تيكون ما بين ان كوميرسون ان نون كوميرسون، يعني ان كوميرسون وماشي كوميرسون. هذاك الكوميرسون الا وقع نزاع، في حاله وقع النزاع هذاك التاجر ما يمكنلوش يمشي يدعيك في المحكمه التجاريه، فخصو يمشي يدعيه في المحكمه الابتدائيه. عكس غير التاجر اللي هو نون كوميرسون عنده الحق، عنده لو شوا يمشي للمحكمه الابتدائيه ولا يمشي للمحكمه التجاريه اللي بغى هو الاختصاص. في الكونطرا، يعني في الكونطرا باش يثبت لنا بانه كانت بيناتكم واحد العمل تجاري، انت اللي ماشي تاجر ما عندكش الحق انك تثبت باي طريقه، ضروري خصك تثبت ديك الكونطرا وهي مكتوبه. هذاك اللي هو تاجر عنده الحق يثبت باش ما كان الكونطرا. هذا هو لاكت ميكس بكل بساطه وبكل سهوله. الو شكرا بزاف، نتلاقاو ان شاء الله. الو نتمنوا التوفيق لينا كاملين ان شاء الله، ونتلاقاو فيديوهات جايين. ما تنساوش تدعيو معنا بالشفاء وتدعيو معنا بالتوفيق ان شاء الله كتاعنا. ولا كنتي مازال ما دخلتي تابونيتي في لاشين ولا في انستغرام، دخل تابوناو ولا بارطاجي مع صحابكم، والمهم باش نوصلوا لاكبر عدد ديال الناس. الو بون كوراج وبسلامه، الى اللقاء، نتلاقاو ان شاء الله فيديوهات جديده.